السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خوتي وخواتاتي، كدايرين؟ ياك لاباس عليكم؟ ان شاء الله تكونوا كلشي بخير وعلى خير، تكونوا كلكم في صحة جيدة وفي احسن الاحوال ان شاء الله يا ربي. ونتمنى ان شاء الله تكونوا كلشي بخير وعلى خير داخل المغرب خارج المغرب، وتحية لكم فيما كنتو. ايوا اليوم جيتكم فيديو جديد، ان شاء الله غنشارك معكم الحريره هاد الوقيته هادي ديال البرد. وها نتوما تشوفوا معايا، عندي هنا المقادير، عندنا شي ديال التحميره، عندي شي ديال الملحة وشوية ديال البزار، وعندي واحد شوية ديال الزعفران ديال الباكيه حيت ما عنديش الحلقوم، درت غير تاع الباكيه. وعندي هنا شي ديال الحمص كان في الفريغو، عندي هنايا مطيشه غادي ان شاء الله نطحنها. وهنا نتوما تشوفوا معايا عندي هنا شي ديال الشعرية، عندي شي ديال الروز، وهنا عندي العدس، وعندي الحك ديال المطيشه، عندي واحد الضامه ديال الحريره. هانتوما هنايا غير باش ما نطول الفيديو وريت كلشي. عندي هنا القزبر والمعدنوس راه نقيتو وغسلتو، عندي واحد البصله مطيره منقيه، وعندي هنا طريفات ديال الدجاج غادي نقطعهم حتى هما. وهاد المطيشه دابا ان شاء الله غادي نقطعها وغادي نديرها طيب. نتمنى ان شاء الله يعجبكم الفيديو ديالي ويجيكم خفافين ظرافين على قلوبكم. دابا غنقطع مطيشه وغادي نردها طيب. ايوا نتمنى ان شاء الله يعجبكم هاد الفيديو هذا. ايوا الحريره هي ديال هاد الوقيته هادي كتسخن، كيكون اخوتي السمار عندنا حنا كاين السمري، والله يرحمنا من عنده يا ربي في الشتاء، يكون ان شاء الله العام زوين. صافي غنقطع مطيشه وغنديرها طيب. هاد المطيشه هادي خصنا نطيبوها هكا كتجينا زوينة الا طيبناها، ما كيكونش الا طحناها. هانتوما تشوفوا معايا بحال هكا، وغادي نطحنها في هاد الماكينة هادي ديال اللي كنطحنوا فيها مطيشه وكنطحنوا فيها الحوت. هاد الماكينة هادي ان شاء الله غنديرها طيب بلا ما نطول الفيديو. غادي نرد طيب حتى طيب وغنطحنها ونقطع القزبر ونقطع كلشي ان شاء الله، وغادي نرجع معكم. نقطع هاد القزبر ونقطع طريفه ديال الدجاج. ايوا نتمنى ان شاء الله يعجبكم هاد الفيديو هذا بلا ما نطول عليكم فيديو، نتمنى ان شاء الله يعجبكم. هانتوما تشوفوا معايا، ها هي مطيشه ديالي راني درتها حتى طابت مزيان وطحنتها بهذيك الماكينة اللي وريت لكم. ايوا هانتوما تشوفوا هذا القزبر والمعدنوس قطعته، وهذا شوية العدس راني فزقته. هانتوما تشوفوا معايا، هذه بصله حكيتها، وهذه مطيشه ديال الحوك درتها هنا، وهذه العطريه ديالي اللي وريت لكم في الاول. وانتم تشوفوا معايا الرز الشعرية درتهم في دوك الزليفات، والدجاج راني قطعته حتى هو. دابا ان شاء الله نبدا ندير كلشي في الكوكوط يطيب. كندير مطيشه، غنحيد هاد العدس هذا باش تبان ليا الكوكوط. هانتوما بحال هكا باش تبان لنا مزيان. صافي وكنزيد مطيشه، شوف تبارك الله طابت هكا، وكتشد شينا الوقت غير كتكون قاليه. صافي وكندير كلشي فوق البوطه يطيب. كنزيد الربيع، هانتوما غندير فيه غير شوية شوية، غنخليه باش نديرو مع نزيدو في الحريره. وطريفات ديال الدجاج ما غاديش نديرهم باش ما يذوبوا. هانتوما تشوفوا معايا. وهنا غندير مطيشه ديال الحك، ماشي مطيشه ديال الحك، هذه العطريه. هانتوما غندير هنا التحميره. صافي كنزيد العطريه ديالي. قلت لكم الا عندكم الحلقوم ديروه. هاد البصله محكوكه، هاد البصله هادي حكيتها، وهذه هي مطيشه ديال الحك، هذوك الجوج حكيكات خويتهم هنا. وكنزيد الحمص، كنزيد العدس، كندير كلشي كيطيب كلشي بخطره كتجينا زوينة. ايوا هادي الوقيته ديال هاد الحريره هادي من بعد السمر، الله يرحمنا يا ربي بالشتا ان شاء الله، يكون العام زوين ان شاء الله يا ربي. كندير هاد الزويته هادي، هانتوما تشوفوا معايا. صافي غندير ليها كلشي. غندير هنايا الضامه ديال الحريره، هانتوما كندير شوية ديال الحرقوم. كي قلت لكم الا عندكم الحرقوم ديروا، انا ما عنديش حرقوم، درت غير شوية ديال الزعفران ديال الباكيه، غير شوية ما كتكتروش. وهذه الحريره ديالتنا كلشي تبارك الله كيعرف كيفاش يطيب. غير كنبغي نشاركو معكم حاجة وصافي. انا غندير هاد العظيمات هادو ديال الدجاج وهاد الطريفات هادو غادي نديرهم بوحدهم، حيتاش غادي يذوبوا ليا الا درتهم دروك مع الحريره. صافي غنزيد ليها الماء وغادي نردها طيب. صافي حتى كطيب ان شاء الله عاد غنزيد ليهم هذوك الطريفات ديال الدجاج، غنطيبهم باش يكونوا مقليين ما يجوناش مزفرين. صافي دابا غادي نسدها ونديرها طيب. هانتوما شوفوا معايا. ايوا هي الكوكوط ديالنا رديناها، نخلوها تطيب وان شاء الله غنوريها لكم ملي غادي طيب. ودابا ها هو الدجاج ديال الدجاج كندير لهم نفس العطريه ديال الحريره كنديرها عليهم، شوية ديال البصله، هانتوما شوفوا معايا، وشوية ديال الزيت، شوية من حاجة، شوية ديال الربيع، هانتوما شوية هنا شي ديال الحرقوم، شوية ديال الزعفران ديال الباكيه، غير شوية كندير نفس العطريه، غير ما كنديرش التحميره هي اللي ما كنديرش. شوية ديال البزار حيت الحريره راه فيها كلشي، هادو غير باش يجونا ما يجوناش باسلين في الحريره. غادي نقليهم، وإلا عندكم الوقت بحال هكا تقلوهم، ديروهم هكا الشرموله وخلوهم حتى يتشربوا على خاطرهم. صافي دابا انا غنديرهم هكا وغنقليهم غير بشوية هكا يتقلاو صافي. كي قلت لكم باش ما يجوناش مزفرين حيت كلشي طايب. الا درناهم، الا عندكم ديال اللحم ديروهم هكاك. صافي غادي نخليهم، غادي نردهم يطيبوا. هانتوما هنا كنديرو في هاد الكوكوط هادي. صافي راه كانت فيهم كلشي، غندير لهم غير شوية ديال الماء ماشي بزاف. هاد غير كيطيب الدجاج كتعرفوا دغيا كيطيب. هانتوما غير شوية ديال الماء، ماشي حساب كويس تاع الماء باش يطيبوا يتقلاو، باش ما يجينا كي قلت لكم الا درناهم في الاول غيذوبوا لينا. صافي بحال هكا غنخليهم حتى يتقلاو، غنزيدهم على الحريره ديالتي. هانتوما صافي راه تشربوا كاع داك المية. صافي بحال هكا، وهانتوما تشوفوا الحريره تبارك الله راه طابت وتقلات. هانتوما شوفوا طاب الحمص تبارك الله وطاب العدس طاب كلشي. هانتوما تشوفوا كي جات تبارك الله. دابا غنزيد ليها هانتوما ديال الحريره ديال القامة ديال الحريره. دابا غنزيد ليها الماء وغادي ندورها بالدقيق، نخليو الماء حتى يغلى. الا ما درتو الماء ما غاليش راه ما غاديش تجيكم الحريره ديالكم زوينة. صافي بحال هكا نغطيها ونخليها تغلى، وعاد ان شاء الله ندورها. هانتوما هي غلات، غنزيد ليها الدقيق. راني خلطت تبارك الله كلشي كيعرف كيفاش يسوي بالدقيق. هانتوما تشوفوا معايا الدقيق راه خوتي درتها فوق الفورنو. ايوا ملي جاب واحد المجموع ديال العافية وانا نكملها عليه، جبناه من الفران واحد المجموع ديال العافية نيت وين يجيكم من نارها يسخن مع هاد السمر. اي والله يرحمنا يا ربي شي ديال الشتا اخرى، وان شاء الله يكون العام زوين. ايوا دابا غنخليها حتى تغلى وتعاود باش ما نطول الفيديو، ونتمنى ان شاء الله يعجبكم هاد الفيديو هذا. وهانتوما الحيرة ديالي راه طابت هنايا، غلات وعاودت. هنا كملت ليها الطيب ديالها غير على المجمر. ايوا نتمنى ان شاء الله يعجبكم الفيديو ديالي. هانتوما تشوفوا الحيرة ديالتي كي جات تبارك الله على مزيناتها، ماشيينكم فيها. ونتمنى ان شاء الله يعجبكم الفيديو ديالي. كي قلت لكم ما تنساوناش من لايكات و abonner، الله يسهل عليكم ودينا تعليقات. ايوا نتمنى ان شاء الله يعجبكم الفيديو ديالي. ايوا هي الحيرة ديالتي طابت، هانتوما تشوفوا معايا تبارك الله كي جات، جاتنا مزيناتها. هانتوما تشوفوا معايا. واي حاجة ان شاء الله درتها نشاركها معكم، واخا ما كنلوحش فيديوهات بزاف حيت شي خوتي والله الا عندي التليفون ديالي خاسر غير مسلكه به وصافي. ايوا هادي الحريره ديالنا وتبارك الله كلشي كيعرف كيفاش يطيب الحريره وطيبوا اي حاجة. وكان كي قلت كنبغيو نشاركوا معكم الحاجة، ونتمنى ان شاء الله دعمونا ب les likes و abonner وديروا لنا تعليقات، ونتمنى ان شاء الله يعجبكم الفيديو ديالي. وانتم معايا ان شاء الله نخوي الحريره ديالتي. تبارك الله راه كي قلت لكم كلشي كيعرف كيفاش يصوب الحاجة، غير كنبغيو حنا نشاركوها معاكم هانتوما. ايوا نتمنى ان شاء الله يعجبكم الفيديو ديالي البسيط المتواضع. هانتوما تشوفوا معايا هذه هي الحريره ديالنا، هذا هو الفيديو ديالي. نتمنى ان شاء الله يعجبكم الفيديو ديالي كاملين. هانتوما تشوفوا معايا. ايوا هانتوما انا غنقربها لكم، شوفوا تبارك الله كي جات هنا مزيناتها. ودي كتعجبها الحريره تسمح لينا وكتحم. وهذا هو الفيديو ديالي، وهنا ان شاء الله كيسالي. ونتمنى ان شاء الله كي قلت لكم ما تنسوناش من لايكات و abonner وديرنا تعليقات. خوتي انا كيعجبوني التعليقات، الله يسهل عليكم. ما كيكونوش عندي التعليقات بزاف، كيكونوا تعليقات مشاهدات. اللي شاف اخوتي الفيديو يدير شي تعليق، الله يسهل عليكم ويعطيكم ما تمناو يا ربي. ودينا خوتي اللايكات. ايوا هادي هو الحريره ديالتنا، هانتوما تشوفوا معنا كي جات. درنا معاها شوية ديال البيض، شوية ديال الطماطم وما للخير. وهنا خوتي كيسالي هذا الفيديو هذا، وبسلام عليكم. فيديو.